اي حد بيسمع كلمة روسيا اول حاجة بتيجي في دماغه جمال بنات روسيا، ودي حقيقة مش هننكرها، والمدافع بقى والرشاشات والصواريخ والاسلحة الروسية. لكن روسيا بالنسبة لي كانت من اكبر المفاجآت، وما كنتش متوقع ان انا احب البلد دي بالشكل ده، ولا ان انا هنبهر بيها، ولا ان هي بلد حلوة. روسيا تقريبا كانت البلد رقم 14 او 15 من البلاد اللي انا زرتها، والحقيقة كانت مفاجأة جدا بالنسبة لي. روسيا هي أكبر دولة في العالم، قد مصر 17 مرة وقد أمريكا مرتين. مساحتها 17 مليون كيلومتر مربع، وليها حدود مع 14 دولة. طبعا لو تفتكر في الدراسات بتاعة تالتة إعدادي إن روسيا كانت هنا في الخريطة بتاعة العالم وأمريكا كانت هنا، فالمسافة بينهم بعيدة جدا، دي في حتة ودي في حتة تانية خالص. بس الحقيقة اللي اكتشفتها ان روسيا وامريكا المسافة بينهم تقريبا حوالي 4 كيلو بس. في جزيرة بتفصل بينهم اسمها جزيرة دايوميد، هي المسافة بينهم 4 كيلو بس، لكن فرق التوقيت ما بينهم 23 ساعة. العملة بتاعتهم هي الروبل، دي ورقة ب 100 روبل، يعني حوالي تقريبا 25 جنيه مصري. يعني احنا بالصلاة على النبي كده العملة بتاعتنا قدهم 4 مرات، فاحنا جامدين قوي. روسيا عدد السكان عندهم 143 مليون نسمة، وعدد البنات هناك في احصائيه كانت اتعملت ان هم قد الولاد 11 مره. عاصمه روسيا هي موسكو، واشهر حاجه هناك عندهم في موسكو هو الريد سكوير والكريملين. بس انا هتكلم اكتر عن سان بطرسبرغ. سان بطرسبرغ هي العاصمه الثقافيه بتاعه روسيا. اشهر حاجه في سان بطرسبرغ هو شارع نيفسكي بروسبكت، تقريبا هو نطقه كده يعني. شارع تقريبا طوله حوالي 7 كيلو متر، في كل حاجه، او هو ده وسط البلد بتاعهم. يلا ناخد لفه في الشوارع هناك كده نشوفها عامله ازاي. روسيا عندها كل انواع المواصلات، ولكن المفاجأة بالنسبة لي هو المترو. المترو فعلا من اكبر المترو اللي موجود في اوروبا، ومن احسن خطوط السكك الحديد في العالم. والمترو فعلا كبير كبير، اللي هو ما بهزرش. اكتر حاجة بالنسبة لي كانت رخمة هناك وانا في روسيا، ان انت لما بتدخل المترو، السلم اللي انت بتنزله لحد تحت من مسافة ما تحط التيكت بتاعتك، وهي بالمناسبة هي دي التيكت بتاعت المترو او الباص او اي حاجة انت بتشحنها، وبعد كده بتركب بيها المواصلات زي ما انت عايز، فيها اشتراكات بقى اسبوعية وشهرية والكلام ده كله. نرجع لموضوع السلم لان هو مضايقني جدا. انت مجرد ما حطيت التيكت بتاعتك على المكنة ودخلت ونزلت السلم، السلم طويل طويل، ده اللي هو ممكن تقعد على السلم حوالي 4-5 دقايق. السلم فعلا طويل وما بيخلصش زي ما انتم شايفين. السلم ده الواحد كان بيقعد يعمل عليه كل اللي هو عايزه، لو معاه اكل ممكن يخلص الاكل كله قبل ما يوصل لنهاية السلم، لو في مواضيع وعايز يحكيها مثلا مع صاحبه ممكن يخلصها ويقعد يحكيها كلها، وبرضه مش هتكون وصلت لتحت. من ضمن الحاجات الجميلة في المترو اللي انا شفتها ان انت وانت نازل على السلم، لو انت هتقف لازم تكون واقف على اليمين مش الشمال، لان الشمال ده للناس اللي هي عايزه تنزل وتجري براحتها وما تعطلش الدنيا. حصلت مره بالغلط، واحد واقف جنبي على اليمين فصاحبي، فرحت انا جاي واقف جنبه على الشمال عشان نحكي، اكيد مش هحكي وانا واقف في قفاه ورا.
فطبعًا بصّات باستحقار غريبة، وكل اللي يعدّي يروح يزايقني وأنا مش فاهم ليه، لحد طبعًا ما فهمت إن يعني من الاحترام إن أنت تقف على اليمين مش على الشمال، عشان الحارة دي للناس اللي هي عايزة تنزل بسرعة. أشهر متحف هناك هو متحف الهرميتاج. متحف الهرميتاج من أكبر المتاحف في العالم، وهو فعلًا كبير، كبير اللي هو مش باهزر، هو كبير جدًا. يعني تقريبًا محتاج له يومين 3 عشان تلفه كله، لأن الموضوع متعب إن أنت تلف المتحف كله في يوم واحد، لأن هو فعلًا ضخم جدًا. الشعب الروسي للأسف نسبة قليلة منه جدًا هي اللي بتتكلم إنجلش، فلما تسافر هناك يعني اعتمادك على ربنا أولًا، وثانيًا الترانسليتور بتاعك. أنا هناك أول ما سافرت خليتهم يحفظوني كلمتين، إزاي أطلب حاجة من غير سلطة لأن أنا ما باحبش السلطة، ويعني إيه بطاطس محمرة لأن أنا باموت في البطاطس المحمرة. أنا أي حد كان بيقابلني أو أي مطعم بادخله دايمًا باقول له نيات سلطة يعني من غير سلطة، أو كارتوشكا فري اللي هي البطاطس المحمرة، ودول أحلى كلمتين، وخصوصًا الكارتوشكا فري لأن أنا باحب البطاطس جدًا. بالنسبة لخطوط الموبايل هناك في شركات كتير وكلهم تقريبًا شبه بعض، بس اللي فاجئني هو السعر بتاع النت أو سعر الخط نفسه والسرعة بتاعة النت. الخط اللي اشتريته وأنا هناك كان تبع شركة اسمها تيلي2، اشتريته تقريبًا ب350 روبل، اداني 40 جيجا بايت لمدة شهر، واداني كمان 400 دقيقة. كان عامل 350 روبل يعني حوالي 70 جنيه أو 80 جنيه مصري، فأنت متخيل 40 جيجا بايت ب70 أو 75 جنيه مصري؟ من ضمن الحاجات اللذيذة اللي لاحظتها هناك إن الشعب الروسي دايمًا عنده الحاجة الخاصة بيه. يعني أوبر لأ، هو ما اسموش أوبر، هو عندنا اسمه ياندكس. طيب جوجل ترانسليتور لأ، اسمه ياندكس ترانسليتور، ما عندناش حاجة اسمها جوجل ترانسليتور. أي حاجة دايمًا بيعملوا لها، يعني فيسبوك ما بيستخدموش فيسبوك، بيستخدموا الVK. طب بيستخدموا واتساب؟ لأ، بيستخدموا التليجرام. ما تفهمش ليه، يعني إيه الفكرة في الموضوع ده كله؟ الله أعلم، بس تحس كده إن هم معتزين بالحاجة بتاعتهم، كل حاجة العالم عاملها هم عاملين الحاجة الخاصة بتاعتهم. من أشهر الأكلات عندهم واللي أنا كنت باحبها جدًا الصراحة هو البان كيك بتاع روسيا. ده بقى بيبقى فيه منه محشي بالنوتيلا، وفيه محشي بالمربى، وفيه بالكريمة، في كذا حاجة يعني. من كتر حبي في البان كيك بتاعهم اتعلمت الطريقة وفضلت أعمله كل يوم وبحبه جدًا. فلو عايزين أنزل لكم الطريقة ازاي تعملوها بقى وفيديوهات من المطبخ والكلام ده كله، فاكتبوا لي في الكومنتات وانزل لكم الطريقة. أنا طبعًا كنت رايح روسيا في الشتاء، فدرجة الحرارة هناك اللي أنا كنت باقعد فيها كل يوم بتتراوح ما بين -3 -4 ل-10 -12، وأحيانًا بتوصل ل-15. ده الطبيعي عندهم في المدينة بتاعة سان بطرسبرج لأن هي في الشمال فوق. فاليوم اللي كانت درجة الحرارة فيه بتبقى 0 أو -1 ده بالنسبة لنا كان بيبقى فرح، لأن كده النهاردة حر بقى خلاص، النهاردة أخرج بقى من غير جاكيت ومن غير أي حاجة. إحساس بقى إن أنت تخرج في الشارع والشوارع كلها لونها أبيض كده وتلج وبتاع، كان إحساس جميل جدا الصراحة. فالعيشة في التلج وفي الجو ده حلو جدا، مع إن هما ما بيحبوش الجو ده وشايفين إن إحنا عندنا هنا بيحقدوا علينا وبيحسدونا عشان عندنا حر وعندنا شمس، لكن بالنسبة لهم هناك حاجة جامدة جدا الصراحة إن أنت تمشي في التلج. حبيت الموضوع يعني. بمناسبة الشمس، أنا قعدت في روسيا حوالي شهر ونص تقريبا، ما شفتش الشمس فيهم غير 3-4 مرات. الشمس هناك ما بتطلعش فعلا، عشان كده الناس تلاقيها بيضة دايما، وانا بيضيت اكتر وانا هناك. الحقيقة هناك فعلا مفيش شمس خالص، بيبقى المنظر على طول كده مفيش شمس، واول ما بيطلع الشمس بيعملوا فرح وممكن يرقصوا اول ما بيشوفوا الشمس. عشان كده عندنا في شرم الشيخ والغردقه دايما تلاقي الروسيين هناك كتير جدا، وبيقعدوا يستنوا اللحظه بتاعه الغروب، لان لحظه الغروب دي بالنسبه لهم او الشروق بالنسبه لهم ده حدث بالنسبه لهم، ما بيشوفوهاش على طول. فالواحد حس بقيمه الشمس وهو هناك.
الحاجة بقى اللذيذة اللي أنا اكتشفتها في الروسيين هناك ومعرفش إيه سببها برضه، دايمًا بيقول لك الروسيين ده شعب بارد دمه تقيل، عشان هُم ما بيبتسموش خالص، يعني روسي يعني أنت ما بتبتسمش ولا بتضحك، فلمّا سألت أنتم ليه ما بتبتسموش يا جماعة وأنتم ماشيين في الشارع كده وتبقى الحياة لذيذة، قال لك إن الsmiling ده نوع من أنواع التواصل، يعني أنا لمّا ابتسم لك وأنا ماشي في الشارع يبقى أنا كده باتواصل معاك، طب أنا أتواصل معاك ليه وأنا ما أعرفكش أصلًا؟ فدي دماغهم ربنا يعينهم عليها، فده بالنسبة لهم نوع من أنواع التواصل، بس الحقيقة هم دمهم مش تقيل خالص ومش باردين، الناس دي دمها خفيف جدًا وأنا حبيتهم جدًا، وتقريبًا يعني خفة الدم عندهم والعادات والتقاليد بتاعتهم قريبة شوية للشعب المصري، فأنا حبيتهم الصراحة لأن هم كانوا لذاذ جدًا. حابب أشكر كل الناس اللي كانوا معايا هناك ووحشوني جدًا، وطبعًا مصطفى وحشني جدًا رغم إن هو من مصر، بس طبعًا رجعت بعد الكورونا ولحد دلوقتي ما شفتوش، ومصطفى ما كنتش أعرفه قبل ما أسافر واتقابلنا في المطار وقعدنا هناك الفترة كلها مع بعض. بس بقى اخويا وصاحبي وكل حاجه ومن احسن الناس اللي انا عرفتها. في خلال الفترة دي اكتشفت العظمة اللي جوايا قد ايه؟ يا فين؟ لا يا جماعه انا كنت غلطان، هو مش من احسن الناس اللي انا عرفتها ولا حاجه. وفي النهاية حابب إن أنا أقول لك إن روسيا فعلا من البلاد الحلوة اللي أنت ممكن تزورها مرة واتنين وما تزهقش منها، لأن القعدة هناك لذيذة جدا، وخصوصا كمان الأسعار هناك مش غالية، فتقدر إن أنت تسافر هناك وتستمتع بسعر قليل. Салам алейкум, my name is Илья, I'm professional public speaker, и мой друг попросил меня записать немного о России. Россия это необъятная страна, очень красивая, очень большая и очень разная. Поэтому я призываю вас приезжать, посещать ее и путешествовать по России. В первую очередь приезжайте в Санкт-Петербург. Здесь невероятно красивая архитектура, вы познакомитесь с интересными людьми и найдете для себя друзей. Так и случилось, когда я повстречал Мустафу. Это нереально обаятельный человек, харизматичный и знающий свое дело. Я передаю тебе огромный привет, мой друг, и я надеюсь, мы с тобой скоро увидимся. Hi everyone, my name is Alina, and the main reason why I love Russia, and especially St. Petersburg, is people. I have met so many amazing and interesting people here, and I really appreciate that all of them are very friendly and open, and you can walk up to complete strangers, have a little talk or ask for help, and I'm sure they won't say no. I hope you're doing well, stay positive and enjoy life. Thank you. Hello, my name is Elis, and now I want to say you some facts about Russia, about my country. Sushi is more popular in Russia than in Japan. I'm really glad that I meet such an interesting person like Mustafa. It's really good. Thank you for all. Hi everyone, my name is Adelia, and my random fact about Russia is that one of the Russian cities, Yekaterinburg, is listed in the Guinness Book of Records as the city with the highest consumption of mayonnaise. That's it. And what I want to say to everyone is that, guys, don't be afraid to dream, don't be afraid to travel. Just forget about all the stereotypes and explore it yourself.